خلاص وناخد بقى الشكل لو سمحت. بعد ما يتحط الشمع ده كده المفروض يطلع شكله زي القرش بتاعنا صح؟ ما يبقاش معمول شكل مختلف يعني واخد كيرف اكتر او كده. فابتدي وانا بحط الشمع ابص الاقي ايه، بحط دي كده اخلي الواكس بتاعي ها بارز شويه عشان اقدر اعمل كارفنج ليه، واخد بالك ها، واخلي الشمع بتاعي ماشي على الكريست بتاعتي عشان الكريست دي اللي انا هرص عليها السنان مش كده، ما يبقاش محذوف كده ومحذوف كده من الاول، وانا بحط اظبطه زي ما انا عايز وفيرتيكال زي ما انتم شايفين. ممكن ايه ادوس بالراحه كده، بس ايه الدوس بتاعي ممكن يخليه إيه يطلع بدل ما فيرتيكال معوج كده، ناخد بالنا ها. لازم الفيرتيكال خلاص. ابتدي بقى اعمل ايه الارتفاع نظبطه الاول بعد كده نظبط العرض. ليه؟ لو ظبطت العرض وبعدين جيت اشيل في الارتفاع ممكن يوصل صح العرض يختلف معايا. لحد ما الاقي الشمع اللي ورا قرب يوصل للكاست بتاعي صح؟ انا ببص ورا الاقي الارتفاع بتاع الشمع ده قد الشمع ده خلاص. عشان كده انا مش بحب ان احنا نقصر الاول ونقص، لا انا اخليه علشان يبقى ده غايد ليا عندنا فاهمين، يوفر عليا حكايه ان انا احط حاجه واشوف صح. بعد كده اقص زي ما انا عايز او ما اقصش برده، بس احنا هنقص كلنا هنقص. ما حاولش اوسخ الكاست يعني بكل شمع اللي بيسيح بره، خدين بالكم؟